اليوم غنهضروا على عيد الأضحى. عيد الأضحى c'est une fête que l'on attend tous avec impatience tout au long de l'année. يعني واحد العيد اللي كنساينوه كاملين على طول العام. واللي هو كنذبحوه فيه واحد الكبيش ولا واحد الذبيحه اللي كيقولوا الضحيه اللي دايزه فيها الذبيحه. مي السؤال شنو هو كي تكون كومون فير دو هذا العيد واحد لو بليزير كي سان، يعني كي دير من هذا العيد الاضحى واحد المتعه اللي هي صحيه. الوغ كو معروف اننا في عيد الاضحى هي المناسبه اللي كنديروا فيها بزاف ديال لي بلا اللي هما ديليسيو معروف بهم المطبخ المغربي. الى كونسومينا بزاف ديال ولا اون كونتيتي كثيره ديال اللحم راه اون ريسك ان يوقعوا لنا دي مالادي سوا ديك الساعه سوا ا لون تيرم. الوغ ما فيها باس الا تبعنا شويه ديال النصائح. من بعد الذبيحه خصنا نخليو اللحم يخوى من الدم، يعني ليسي فيدي لا فيوند من الدم. داكوغ. دوزيامون خصنا نشوفوا ليطا ديال لي بومون وديال لو فوا، يعني نشوفوا الحاله ديال الريه، وهذه مساله المغاربه كلهم كيديروها ومزيان. ونشوفوا حتى الحاله ديال الكبده ديال ديك لو موطون واش مزيانه ولا لا. حاجه اخرى سي جامي كانت مانيبيولاسيون ديال لي زانتيستان، مثلا الا قبطنا الاحشاء ديال ديك لو موطون وخويناهم، ملي كنقول الاحشاء يعني الكرشه، المصارن، الامعاء اون جينيرال ديال الكبش، خصنا ما نمشيوش ديريكتومون بيدينا وهما سويه بديك المسائل ونقيسوا اللحم اللي هي اللحم ديال الكبش، مي لا خصنا نغسلو يدينا قبل ما نقيسو عاوتاني اللحم الاخرى. الوغ نوتريسيونيلمون بارلون هاد لا فيوند دو مونطون كومون الي، ولا نقدروا من الناحيه الغذائيه هاد اللحم ديال لو مونطون ماش مكونه. هي معروفه انها غيش من لي كالوري، دونك entre 200 à peu près 294 كيلو كالوري par 100 غرام. كتكون عندنا فيها لي بروتيين اللي هما عندهم واحد لا فالور بيولوجيك امبورطونط، يعني كيكون الامتصاص الهضمي كتير بزاف. هاد لا فيوند تتكون ريش اون فيتامين بي 2 فيتامين بي 12 فيتامين بي 3. كتكون فيها واحد الكونتيتي ولا واحد الكميه من لو فير، الحديد، من لو زنك، من الفوسفور، من السيلينيوم. مي كذلك كتكون غنيه بلي ليبيد ولا لي غرا ساتوري اللي كتعرفوا كاملين الدهون المشبعه. وهنا كيكون لو ريسك انه لا بيرسون الا خدات كميه كثيره يمكن يديفلوبي واحد المالادي كارديوفاسكولير، يعني يكون عنده واحد الامراض ولا يتطوروا له الامراض اللي هي ديال القلب والشرايين. ملي كنقولوا لي غرا ساتوري ولا الدهون المشبعه هي واحد الدهون اللي كتطلع لو طو ولا كميه الكوليسترول ولا الموفي كوليسترول اللي معروف بالال دي ال سي في الدم. دونك كاين لو ريسك يقولنا ديال ان يكون عندنا واحد لو ديبو ديال ديك لي غرا في لي زارتير، وهذا الشيء كيخلي il empêche une bonne circulation de sang. دابا بصراحه حنا هذا العيد كنساينوه على طول العام باش نتجمعوا فيه حول واحد المائده، دونك ما غاديش نحرموا راسنا. دونك نقدروا نديروا شي حويجات اللي هما نزيدوهم خفيفين يقدروا يعاونونا على الهضم ويعاونونا باش ما يوقعولناش شي مشاكل اللي هي تقدر تكون صعيبه. الوغ شنو نقدروا نديروا؟ مثلا بالنسبه للبولفاف كلشي كيبغيه، بعد ما ناخذ انا 4 ديال القضبان ديال البولفاف نقدر ناخذ غير جويجات، واللي كياخذ 6 ديال القضبان يقدر يكونسومي غير 4. دونك نقص شويه من لا كونتيتي. نقدروا نزولوا ديك لو غرا فيزيبل، يعني دي فوا في طريفات اللحم كنشوفوا طريفات ديال الشحمه لاصقين وكنستحلاوهم سورتو في الباربيكيو. الوغ ما فيها باس الا زولناهم، راه واخا نزولوهم راه كيبقى لو ميم غو ديال ديك الشحمه. دونك il est préférable que نزولوهم. حاجه اخرى هي لو مود دو كويسون، يعني طريقه الطهي. من الافضل نخدموا الباربيكيو ولا الفران ولا لا فابور اللي هي بالبخار، هما طرق يعني مستحبه بالنسبه للحم في هذيك الا كان سورتو ان غروند كونتيتي.
حاجه اخرى هو نكونسوميو اسي دو ليغيم اي فروي. شحال الناس كينساو الخضره والفواكه في العيد، الوغ كو الخضروات سورتو اللي كتكون غنيه بالالياف كتعاوننا بزاف على الهضم. الوغ ملي نجيو حنايا نزينو ديك المائده ديالنا بكل انواع اللحوم وكل حاجه مطهيه بطريقه شكل ما فيها باس الا نوعنا حتى بزاف ديال الخضروات كي قلت لكم، سورتو الخضروات اللي هي غنيه بالالياف نوعوها حتى هي ونكونسوميوها، كتعاوننا كي قلنا على الهضم، وكتعاون انها كتمتص ديك لو موفي كوليسترول اللي كاين في اللحم ديال لو موطون، يعني الابونج لو موفي كوليسترول. كذلك ما ننساوش الاهميه ديال الماء، ما نساوش حتى هو بلوس بلوس بلوس، وما نساوش اننا نديرو دي جو مثلا ولا دي سموتي يعني اباز دو فروي ولا اباز دو ليغوم، بحال مثلا لي جو ولا لي سموتي اباز دو الخيار، الباربا، السيترون، الطوماط، لي زورانج، البرتقال. وكذلك كاين ما نساوش الفوائد ديال مثلا اتاي غنديرو بلا سكر، ما نساوش الفوائد ديال لي تيزان مثلا بالزعتر حتى هما، هادو كلهم كيعاونوا بزاف على الهضم ديال ديك المأكولات، سورتو الا كي قلت كليناها بكميه كثيره. وبقاو جوج حويجات هما لو بان الخبز، لو بان و لا فيوند ني با اون بون كومبينيزون. نقدروا نعوضوا الخبز بالروز مثلا ولا بالبواشيش. وحاجه التاليه واللي هي مهمه كذلك هو النشاط البدني. ما فيها باس اذا درنا واحد لا مارش ديجيستيف من بعد الغداء ولا من بعد العشاء، عاد نديرو اون بوتيت سيست. لا مارش ديجيستيف تعاوننا بزاف على الهضم ديال ديك الاغذيه.